الله وبركاته. نواصل سلسلة المكالمة العربية في هذه المحاضرة المباركة أيضا. وفي هذا اليوم يشارك في هذه السلسلة الطالب عبيد الله بدر الحسن، وكذلك الطالب الآخر نصر الله محمد مستقيم. وموضوع لهذه الحلقة السادسة وهو أهمية اللغة العربية. وخلال هذه المكالمة يبين هذين المشاركين قيمة اللغة العربية في الدين، وكذلك يبين كيف يساعد أو تساعد هذه اللغة العربية في فهم كتاب الله تعالى، وكيف تساعد هذه اللغة في فهم حديث الرسول صلى الله عليه وسلم، وكذلك فوائد عديدة للتعلم هذه اللغة العالمية. فيبدأان هذين الطالبين المكالمة على هذا العنوان المهم المفيد. فعليكم استمعوا هذه الحلقة السادسة المفيدة المباركة إن شاء الله. فابدأ على هذا الموضوع. نعم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. كيف حالك يا أخي الكريم؟ أنا بخير، وكيف أنت؟ أنا بخير أيضا الحمد لله. هل تعلم أن اللغة العربية لغة عظيمة؟ أريد أن نتحدث اليوم عن أهميتها حتى نفهم قيمتها ومكانتها في الإسلام. نعم يا أخي، العربية لغة القرآن الكريم، قد اختارها الله تبارك وتعالى لكتابه العزيز، وقال إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون. هذا يدل على أن فهم القرآن الكريم يكون أفضل بفهم العربية. إذا تعلم العربية يقربنا القرآن ويساعدنا على فهم المعاني. نعم، كذلك يساعد على فهم الحديث النبوي وكلام العلماء. لذلك كان الصحابة والتابعون يهتمون بالعربية كثيرا. هل قال العلماء شيئا عن أهمية العربية؟ نعم، قال عمر بن الخطاب رضي الله عنه: تعلموا العربية فإنها تثبت العقل. هذا يبين أن العربية وسيلة لفهم الدين فهما صحيحا. يا أخي الكريم، هل يمكن أن أفهم الدين جيدا بدون تعلم اللغة العربية؟ نعم، ولكن يمكنك أن تفهم بعض الأشياء، لكن الفهم الكامل سيكون صعبا. لماذا أليست الترجمات كافية؟ لأن الترجمة تساعد لكنها لا تنقل المعنى بدقة دائما. أحيانا كلمة عربية واحدة لها معان كثيرة مختلفة، والترجمة تختار معنى
واحدا فقط. هل يحدث هذا كثيرا؟ نعم، قد يؤدي إلى هذا سوء الفهم. ربما يظن الإنسان أن الحكم أو المعنى شيء، بينما النص العربي يدل على شيء آخر. إذن قد أفهم الدين بشكل ناقص. نعم، الفهم الناقص قد يؤدي إلى أخطاء في التطبيق أو الحكم على الأمور. وما الفائدة إذا تعلمت العربية؟ ستفهم النصوص مباشرة وتدرك المعاني الدقيقة وتكون أقرب إلى المقصود الحقيقي. الآن قد فهمت. الاعتماد فقط على الترجمة ليس بكافي. الترجمة وسيلة مساعدة، لكن تعلم العربية هو الطريق الأقوى لفهم الدين فهما صحيحا. سأبدأ إن شاء الله بتعلمها خطوة خطوة. نعم، هذا قرار ممتاز، والقليل المستمر يصنع فرقا كبيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما شاء الله وبارك هذين الطالبين على مشاركتهما في هذه الحلقة السادسة في سلسلة المكالمة على العربية. أوعد لهما أن يبارك في علمهما وأن يبارك في عملهما، وجزاهم الله خير أحسن الجزاء في الدنيا والآخرة. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.